الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. وبالسر صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو ونسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تحويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إسهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جسم أو إخراب بغير مكان. فاكتب منا على التمام والكمال والمعدل من كل الحال. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواخذنا يا مولانا ورزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأهداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة ولا تختم لنا بالشر والسخاوة والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم القفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر يا ربي أمنا من عذاب القبر يا ربي ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث واغفر قيابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا في وسط الجنان ورزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا الضيان. أستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أهدنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا بفضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنفعنا ورفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآية والسفر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سيدنا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقراءة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا جنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا غرينا وفي القبر منيسا وفي القيامة سفيئا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وإجابا وإلى خيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين يا رب. اللهم اهدنا بهداية القرآن وآتنا بهداية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا جنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان
يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية شهادة وبكل جزء جزاء وبكل جزء جزاء اللهم أرزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزاء زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين شناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالدال ضياء وبالطاء طهرة وبالزاء ظفرة وبالعين علما وبالغين خناعا وبالفاء فلاعا وبالكاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى رؤي سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحاب رضي الله عنه أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين. نعم وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واغفر من قصر المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وهي السماء وأهينا على سنته وأمنا على ملته وجعلنا من أهل شفاعته واحصرنا في سمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين يا رب. اللهم اجعل صواب قراءتنا هذه لمن جعلتنا سببا لاجتماعنا هذا وآته بالقرآن في قبره الشهادة الواسعة والهجة البالغة والخول الثابتة والنور المستبين في اللحد المسلم وجاء في الأرض عن جنبيه وعن جنبينا وأرحمه وأرحمنا واغفر له ولوالديه واغفر لنا ولوالدينا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آته بالقرآن الأمن يوم الفحصاء الأكبر والرقاء عند السدة وتثقيل الميزان عند الضيفة وتيسير الحساب يوم العسرة والوردة إلى الرحمة والمغفرة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أتاك به من حسنات فتقبلها وما أتاك به من السيئات فتجاوز عنه وتجاوز عنا بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك الحسيس هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك مرول جاي. اللهم اغفر له وارحمه وارحم جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك الحسيس هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك مرول جاي. اللهم اغفر له وارحمه وارحم جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك الحسيس هدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك مرول جاي. اللهم اغفر له وارحمه وارحم جميع المؤمنين والمؤمنات. فرد الله إسلامه ونور قبره وواسخ مطبقه
وارحمه واغفر له برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أوصل ثواب ذلك إليه واجعل نورا يسهى بين يديه وبين يدينا. اللهم أكرم به مقامه ومقامنا ويسر به حسابه وحسابنا وداعي به ثوابه وثوابنا واجعل رهيقا مختوما شرابه. اللهم عنس وحدته وارحم قربته وقربتنا وتجاوز عنه وأنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين آمين. اللهم توفنا مسلمين آمين. لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين يا رب. ياك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين يا رب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام علينا وسلام على بلادنا وسلام على بلاد المسلمين والمسلمات وسلام على أحيائنا وسلام على أمواتنا وسلام عند سكورنا وأنسانا وسلام عند كبيرنا وصغيرنا وسلام عند حرنا وعبيدنا وسلام عند أمورنا وسلام في إمامنا وناهبنا وسلام عند موتنا وسلام يا رب العالمين عند موتنا وسلام عند مرضنا مرض الموت وسلام عند موتنا وسلام في خبورنا وسلام عند مخرجنا وسلام عند لقائنا مع الله وسلام عند دخولنا إلى الجنة كما قال تعالى ادخلوها بسلام آمنين برحمتك يا أرحم الراحمين على كل شيء قدير. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.